خلد الشعب المغربي ذكرى وطنية مجيدة 6 نوفمبر 1975 مناسبة وتظاهرة جماهيرية وطنية وأكبر مسيرة سلمية في التاريخ قادها المغفور له الحسن الثاني، والتي مكنت من تحرير الأقاليم الجنوبية للمملكة. هي المسيرة الخضراء والتي مرت عليها 40 سنة. وبهذه المناسبة الوطنية ساكنة قبائل أيت وعمران وحاضرتها سيدي إفني خلدت بدورها هذه المناسبة، وتحت إشراف عامل صاحب الجلالة رفقة المنتخبون ورؤساء المصالح الخارجية وشخصيات مدنية وعسكرية. فتحية العلم الوطني هزت مشاعر الجميع وهي ترفرف في سماء سيدي إفني وتحت شعار الله الوطن الملك. فعلا 40 سنة من الوفاء، فعلا 40 سنة من الثقة بين أهالي الصحراء وملك البلاد نصره الله، فعلا 40 سنة من الإصلاح والتنمية للنهوض بالأوضاع الإنسانية والاجتماعية لأقاليمنا الجنوبية تحت السيادة المغربية. وفي إطار تخليد هذه المناسبة الوطنية أشرف عامل صاحب الجلالة على إقليم سيدي إفني على تدشين ثانوية الحسن الأول، الثانوية المعلمة الموروثة عن الاستعمار الإسباني بهذه المنطقة. ونظرا لخطورتها على التلاميذ والأطر التربوية تم تجديدها وفق نفس الشكل الهندسي القديم والذي يشبه شكل الطائرة. نحن اليوم نوجد بالثانوية التأهيلية الحسن الأول بسيدي إفني بمناسبة الاحتفال الشعب المغربي بالذكرى الأربعين للمسيرة الخضراء المظفرة. وهذه الثانوية لها تاريخها الخاص، فهي بنيت سنة 1949 من لدن المستعمر الإسباني، وكانت معلمة عمرانية وفنية وتاريخية وتربوية بهذا بالإقليم ككل قبل أن يصبح إقليما كان بدائرة سيدي إفني آنذاك. والآن قمنا نحن بتدشينها في إطار تجديدها، إعادة بنائها من جديد مع مراعاة الخصوصيات التالية. أولا أن تكون المؤسسة محتفظة على هيكلها وهندستها المعمارية الأصلية دون أي تغيير. ثانيا أن تتسع للتلاميذ وأن تراعي خصوصيات المنطقة وأن تحافظ على المعمار وعلى الذاكرة التاريخية لهذه المدينة. اليوم نوجد بهذه المؤسسة في إطار هذا التدشين الذي أسلفت ذكره، ونحن نعيش أحداث الاحتفالات بذكرى المسيرة الخضراء المظفرة، أي الذكرى الأربعينية لهذه الذكرى الغالية علينا جميعا. نتمنى لتلاميذ وتلميذات هذه المؤسسة التوفيق والنجاح، ونتمنى لطاقمها التربوي والإداري والخدمات مزيدا من التألق، ونتمنى كذلك أن تبقى هذه المعلمة شامة بين المعالم التاريخية بالإقليم، كما نتمنى للجميع للآباء والأمهات والتلميذات والتلاميذ مستقبلا ظاهرا، وأن يساهم الجميع ويحافظ على رونق وجمالية هذه المؤسسة حتى تؤدي خدماتها المدرسية وتحقق الجودة المنتظرة منها. كما لا تفوتني الفرصة لأنوه بالأعمال التي تقوم بها النيابة الإقليمية من خلال مصالحها ومكاتبها بتنسيق وتعاون مع جمعيات المجتمع المدني بالمدينة، وكذلك السلطات المحلية ومختلف القطاعات الشركة وفعاليات المجتمع المدني التي شاركت وأزرت ودعمت وساعدت على إخراج هذا العمل إلى الوجود. ومباشرة بعد ثانوية الحسن الأول توجه الوفد إلى ميناء سيدي إفني الذي يشكل المصدر الرئيسي للاقتصاد المحلي، حيث تم تسليم 8 قوارب مجهزة للصيد التقليدي، وصاحب المشروع هو المجلس الإقليمي لسيدي إفني الأخير الذي حدد الهدف في المساهمة في الرفع من المستوى المعيشي للشباب العاطل حامل الشهادات. وقد استفاد 24 شخصا ينتمون لجمعية أمواج الصيد البحري التقليدي. وبعد الميناء الوجهة حيلا لمريم التي أضيفت لها معلمة دينية مهمة، فقد تم إعادة بناء
المسجد العتيق، والذي تدخلت فيه مجموعة من الشركاء كوزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية والتجهيز والنقل. المسجد الذي يغطي مساحة 1975 متر مربع، والذي خصصت له ميزانية تقدر ب 7,390,000 درهم، وحيث دامت مدة إنجازه 12 شهرا.